كيكون فيها الماء، البلاصة اللي كيكون فيها الماء، هود من هذا الخير هذا، راه هذا كامل رزق، هذا كيكون غير رزق. يعني هاد البلاصة هذه غتكون مرزاقه. السلام عليكم خوتي، ما بيا ما عليا تجبرت راسي هنا. ما تقولوليش ما عرفتوش هاد البلاصة، الناس تيطوان مستحيل ما يعرفوهاش. المهم هاد البلاصة فين انا خوتي، اللي كتواجد قريبه على تطوان بزاف، ولا عملتو هيدا غنشوفوا تطوان. ها هي تطوان، ها هي تطوان، ها تطوان. وانا الحباب هاد البلاصة بالضبط كيقولوا لها الحمه بوسملل، هذه هي الحمه بوسملل، يعني جات فوق بوعنن وكنزيدوا الليهن وكنطلعوا بحالنا في الطليعة. انا غنوريكم العنوان بالتفاصيل ونعاود لكم القصة كاملة. تفرجوا الفيديو حتى الاخر ونعاود لكم القصة كاملة. احسن كانون تقدر تشوفوها، هاو شوف لا كانون، شوف ما تخاف نوض العافية في الغابة ما والو، وباقي سخون والله الا باقي سخون، ها باقي مشعول كاع والله الا باقي سخون. عاد الدراري عدلوا الطاجين عاد مشاو بحالهم، والله الا احسن كانون. شوف بلاصة دك كانون ما عندك فين تخاف تهرب لك لا عافية لا والو. حنايا هنا تعلمنا نعوموا اخوتي، هاد البلاصة هادي هنا تعلمنا نعوموا في البراكي في الحمه. ما كاينش شي واحد من كرات السبع ولا من هاد المنطقة هنايا من الاتجاه هذا ملي ما عامشي هنايا في الاتجاه في هاد الحمه هادي. ها هما الجبوله ديال غورغيز، ها شوف شوف بقى الشباب، الشباب الناس والله الا حشومه عليكم كتطلعوا كتخليو هادشي مسيب هنايا، والله العظيم الا حشومه عليكم كتخليو هاد الزبل هيدا. علاش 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 طلعتي ما تخليش الدنيا شومه، علاش كتخلي الدنيا هيدا؟ علاش؟ نقي جمع زبلك، ملي تكون هاود هبط في يدك هادشي هذا، عملو في الشكاره ديالك كيما طلعتي عامر ثقيل راه هبطو خاوي ماشي ثقيل، وغتجبر الطارو نتا حيت بونان وعملو تما في الزبل ديالو الموطع ديالو. والله الا حشومه عليكم الحباب اخي قسما بالله. انا كنعقل شحال هادي ملي كنا حنا باقيين صغارين كنا كنطلعوا هنايا كنعوموا ديك الحاد وهادي كنهربوا كنطلعوا مع الدراري ديالنا وهادي. كنجيو هنا كنجبروا بزاف د الناس وبزاف د العائلات كيكونوا هنا ولادهم كيطيبوا الطواجن وعندهم الدربوكه وكذا والاجواء والدخان والعافية مشعوله. تطوان كاملة كانت كتجينا هاد البلاصة هادية وكل واحد شنو كيعمل هنايا كذا. دابا مؤخرا بحال اللي الموطع تهجرات، بقاو شي كيجيو الناس هنا العائلات داكشي ما بقاوش كيجيو، بقاو كيجيو غير الدراري مع بعضياتهم. ولكن دابا مؤخرا وبداو كيجيو الناس وكيجيو العائلات وبدات كتبدا ديك الاجواء شحال هادي، بحال كنا كنمشيو بوخلال اولا كنمشيو المهم بنقريش وكانوا الناس كيجيو هيداك. دابا حاليا هاد البلاصة هادي كنتمنى يحافظوا عليها ويشوفوا بها الناس هاد المنطقة عاود حتى هما يخدموا في هاد البلاصة هادي، ولما لا ترجع حتى هي بلاصة سياحية يعملوا لها الطريق مزيانه معوطه ويخدموا ويخليهم الدراري يسترزقوا الله هنا، يعملوا داك حتى هما يعصروا اللتشين في الصيف ويعملوا كليسيات ويعملوا الكراسة. علاش لا؟ الناس هاد المنطقة هنا، الناس بوسملال والناس هاد الجوايه هنايا فوقي والناس بوعنان ولا بزاف هاد اللي مدورين بهاد المنطقة هنايا حتى هما يعملوا بحال اللي عملوا في اقشور. علاش مثلا يجيو هما يعملوا مضوله، يعملوا برارك، يعملوا كراسة، يعملوا قهويات، الناس يجيو يجبروا ما ياكلوا. راه البلاصة اللي كيكون فيها الماء، البلاصة اللي كيكون فيها الماء هود من هذا الخير هذا، راه هذا كامل رزق، هذا كيكون غير رزق. يعني هاد البلاصة هذه غتكون مرزاقه، يعني اي واحد يجي هنا يخدم يترزق على الله. كيف ما كانت اقشور، شو كيفاش كانت، انا كنعقل على اقشور كانت بحال هيدا، كانوا يعني اكثر من هيدا. ومن بعد دابا تو كيف رجعت اقشور كاملة قهاوي، كيجيو لها السياح، كيجي لنا من العالم كامل، في بارادي، في وادي الجنة، في اكادير، اي بلاصة كتجبرها اللي فيها الماء من بعد الماء. والزرقاء، الزرقاء حتى هي كانت بحال هيدا. الزرقاء شكون كان كيعرف الزرقاء والويدان بحال هيدا؟ عاود ديك الناس قدامين. ومن مؤخرا دابا تشوف الزرقاء كيفاش رجعات والسكسفو وكذا، رجعت الدنيا غزاله ومدينة سياحية، ورجعت الزرقاء سياحية. وهذا البلاصة ديال الحماد بوسملل حتى هو الحمد لله الماء ما كيتقطعش فيها على طول العام. وعلاش زعما هاد الشباب حتى هما يطلعوا ويخليوهم يخدموا ويعملوا بروجيات ديالهم هنا، يوليو بحال مثلا واد القنار، الدراري كتطلع كتكون ماشي واد القنار كتجبر الدراري كتعصر اللتشين، كل واحد شنو كيعمل، اللي كيعمل طويجنات اللي هيداك هنايا. ولا كانوا هنا الناس كيطلعوا ويعمروها، الناس كيعمروها الدراري ود المنطقه، هما كيحديو هاد البلاصه، وهما كينظفوا هاد البلاصة ويزبروها ويعاوطوا البلايص ويعاوطوا هادي، وما تنوض عافيه، ما تنوض حتى شي حاجه، ويكون هاد البلاصة محمية في نفس الوقت سياحيه، والناس تطوان بيدهم غيكون عندهم هذا متنفس ليهم، يبقاو يجيو فيه ويخرجوا فيه. والناس من غير تطوان، الناس ديال الداخلية راه كيجيو كيطلعوا من بوعنان كيشربوا اتاي، ومن بعد ما كيتمنظروا المنظر الجميل كيمشيو بحالهم. علاش هادي بيدا ملي تكون الزرقاء مبلوكيه يجيو هنايا، شي يطلع من الزرقاء، شي يمشي لمارتي، شي يمشي لرينكون. زعما اخوتي والله العظيم ما كرهتش الحلم ديالي نشوف هاد الحمه هادية ترجع واعرة بحال الزرقاء وبحال اقشور وبحال واد القنار، حتى هي الماء ما كيتقطعش الحمد لله على طول العام. وهذا الخير خصها غير ترمم شوية وتعدل، وهذا الشيء هذا عطية غير الدراري ديال الحي ضد هاد المنطقة هادي، وما تخاموش، غير عطيو لهم يخدموا البلايص ديالهم وكل شيء غيرجع متول وكل شيء معوض. ونتمنى هاد الرسالة تكون واضحه، وجاوبوني في ال commentaire اخوتي وإلا كنت بصح يعني هادشي هذا على الصواب. المهم السلام عليكم خوتي، غنخليكم هنايا، هذا هو نهاية الفيديو. صراحة مناظر باقي واعره، كل ما زدتي طلعتي كل ما كتجبر الشلالات، كتجبر المناظر واعرة واعره. باش ما يجيش الفيديو طويل غنخليوها غير هنايا، ولا عجبكم الفيديو عملوا شي تعليق شي commentaire شجعونا. وش باش نقول لكم اخوتي، اي حاجة ما عرفتوهاش قولوها لي في التعليق، انا كنجاوب كلشي. والسلام عليكم، وديما ما بيا ما عليا، تحياتي.